نتمنى ان شاء الله الفيديو تاعنا اللي نهار اليوم يكون نال اعجابكم. نتمنى ان شاء الله الوصفات تاعنا اللي كنت قدمتهم لكم يكونوا نالوا اعجابكم. ما تنساوش تخليوا لي ارائكم في les commentaires parce que ارائكم بزاف يهموني. ما تنساوش، شوفوا لهنايا بالنسبة لشباح السفره، كاينه اللي قالت لي راح لها la couleur تاعها. قلت لكم باللي شباح السفرة كاينه بالجوز وكاينه باللوز، يعني الصفرة راهي باللوز وال noir راهي بالجوز، يعني ماهوش راح لها la couleur تاعها. بالنسبة للفطور قلت لكم بقات لي الشوربه، جاب لي راجلي دوباره، كنت انا اللي سخفت عليها، ودرت عفوا les manchons مع ال macédoine، وبقات لي طاجين الحلو تاع اول رمضان. وهذا هو الفطور تاعنا لنهار اليوم. الحمد لله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. تهلاو في رواحكم بزاف بزاف حبيباتي، ونحبكم بزاف بزاف، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.